السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه النهاردة؟ يا رب بإذن الله تكونوا بخير. أهلا بيكم في الحلقة التانية من سلسلة أسترو فيترينير. هو حصل أبديت في الجيم والسيف طار الصراحة يعني، بس أنا عدت اللي لعبناه قبل كده لحد ما وصلنا لنفس الحاجة اللي احنا كنا بنعملها، بس هو بالصدفة المرة دي نزلني في مكان أفضل من اللي احنا كنا فيه المرة اللي فاتت. مفيش كليفز حواليا، المكان ممهد شوية وفي جنبي كومباوندز وبعض الماتيريال يعني اللي هحتاجها وكده. بدليل اهو ان انا وانا ماشية لقيت ميديوم ويند توربين، دي هتنفعني طبعا اجيب بيها طاقة، ولقيت سمول باتري، يعني حاجات كويسة تقدر تنفعني واستفيد بيها على طول. يعني انا هركبها بقى مكان البرينتر علشان تديني باور زيادة، وهركب السمول باتري في الشلتر برضو تديني طاقة اكتر. انا هستكشف بقى المكان اللي حواليا شوية واشوف حتى الجبل ده فيه ايه. بص انا لقيت حاجة بقى هنا، شنطة قديمة سيرش سامبل يعني اقدر استعملها، ومعاه كمان ورك لايت، وعندي تيذر باندل. التيذر ده زي وصلات كده بتوصلني بالاكسجين بتاع الشلتر، فده هينفعني كل ما ابعد عن الشلتر عشان ما اختنقش. يعني الريسيرش ايتم اللي انا لقيته هحطه بقى هنا. في معدن مهم بقى اللي هو الالومنيوم، انا محتاجه ادور عليه والاقيه، بس هو دايما بيبقى موجود تحت الارض، فانا لقيت نفق جنبي هنا، فانا هنزل استكشف فيه ادور عليه. فاتفقنا ان احنا ان شاء الله هنشرح علم الكلينيكال باثولوجي، بس الاول لازم نعرف يعني ايه كلينيكال باثولوجي. هو العلم المنوط بتحليل سوائل الجسم المختلفه لتشخيص الامراض. يعني ممكن استعمل اي سائل الجسم بينتجه زي البلاد واليورين، ساينوفيال فلويد، سيريبروسباينال فلويد، اي سيرس افيوجن سواء بيريتونيال او بلورال، اي لافاج بعمله البودي كافيتي، اقدر اخد الميه دي واحللها هي كمان. للتبسيط احنا بنقسم كل الفلويدز الى شقين، شق اسمه السيلولار بارت، وده اللي بنعد فيه الخلايا وبنتعرف على انواع الخلايا المختلفه اللي موجوده، هل طبيعي انها تبقى موجوده في المكان ده ولا حصل لها انفلتريشن من مكان تاني، هل شكلها او المورفولوجي بتاعها طبيعي ولا لا قدر الله يعني في سرطان او كده. والفلويد بارت اللي هي الميه اللي عايمه فيها الخلايا دي، بنبدا نعمل لها بايوكيميكال اناليسيس وبنحلل المواد الذائبه اللي فيها زي البروتينز والسولتس والالكترولايتس والجلوكوز وخلافه. فبما ان البلاد هو the most major body fluid، اهم body fluid في الجسم كله، فهو ده اللي هنبدا بيه. بنقسمه كالعاده زي ما قلنا لشقين، السيلولار بارت واللي ده اللي بندرسه تحت اسم الكلينيكال هيماتولوجي، والفلويد بارت اللي هي البلازما او السيرم بتاع الدم، وده اللي بندرسه في الكلينيكال بايوكيمستري. فهنمشي مع بعض بالترتيب ان شاء الله. هنبدا بالسيلولار بارت او الكلينيكال هيماتولوجي. في 3 major cells بيمشوا في الدم، ال RBCs أو الإريثروسايتس، ال white BCs أو اليوكوسايتس، والبليتلتس أو الثرومبوسايتس. هنبدأ حتة فيسيولوجي كده بس شوية كباك جراوند عن أهمية البلاد أو وظائف اللي البلاد بيقوم بيها. أولا هو مسؤول عن الترانسبورت of nutrients وأكسجين للخلايا، وبالدور برضو بينقل الويست والكربون دايوكسيد من الخلايا. بيساعد على التمبريتشر ريجوليشن بتاع الجسم، يعني دلوقتي درجة الحرارة الداخلية جوه الأورجنز تبقى أعلى من الخارجية، فعلشان الجسم يفضل يحافظ على الكور تمبريتشر بتاعته، الدم وهو بيلف في الجسم كله بياخد الحراره من جوه الاورجنز لحد بره على السكين، بحيث يحصل لها ديسيبيشن فيخفف من درجه الحراره. يعني برضو بيديليفر الهرمونز للتارجت اورجنز. عارفين ان الاندوكراين تيشو او اي غدد ما عندهاش دكت تفرز فيها السكريشنز بتاعتها، الهرمونز بتاعتها، هي على طول بتفرزها في الدم، والدم هو اللي مسؤول ان هو ينقل لكل الاماكن المفروض تشتغل عليها الهرمونات دي. البلاد برضو يعني فيه وظائف مهمه ليه، ان هو يفضل unclotted، يفضل في الليكويد فورم بتاعه في الحالات النورمال، ده بسبب الهيبارين اللي موجود فيه، وانه في حاله وجود injury او damage للبلاد فيسل فيحصل coagulation على طول، بحيث الانسان او الحيوان ما ينزفش يعني بكميات كبيره، وده بسبب وجود الكلوتينج فاكتورز او الكواجوليشن فاكتورز في الدم. كمان الدم فيه البروتينز زي الالبومين، ده بيساعد على الفلويد ديستريبيوشن بالانس، اللي هي البالانس ما بين الانكوتيك والهيدروستاتيك بريشر، واحنا هندرس الدايناميك ده ان شاء الله قدام شويه لما نتكلم عن الالبومين يعني باذن الله. الريسيرش ايتم الاولاني خلص، فانا رجعت بقى عشان احط التاني، حتى هو يديني ان شاء الله 1350 بايت. دلوقتي بقى انا هعمل ستورج موديول علشان اقدر اجمع مينرالز اكتر يعني معايا، بس علشان اعرف اعملها انا محتاج اعمل سمول برينتر الاول. هو خلص اهو، انا هاخدها بقى وانزل تحت. اول حاجه نتكلم عنها في الخلايا الدم هي الاريثروسايتس، الاسم التاني ليها متعارف اكتر يعني هي الار بي سيز او الريد بلاد سيل او كورباسل. طيب امتى اقول عليها سيل وامتى اقول عليها كورباسل؟ الريد بلاد سيل معناها ترو سيل، سيل that has a nucleus، وده بس في حاله الفيش والريبتايلز وبتبقى راوند ونيوكليتد، والبيردز بتبقى اوفال ونيوكليتد. لكن في كل الماملز بتبقى اسمها red blood corpuscle او كرات الدم الحمراء، لان الخليه بتبقى non nucleated في الماتشور
فورم بتاعها. بيبقى شكلها في الماملز بايكونكيف فلات ديسكس. هي بايكونكيف ده بيديها فلكسبيليتي ومرونه اكتر علشان لما تمر في البلاد فيسلز مختلفه الاحجام يعني ما تتكسرش. وفلات ديسك ده لانه بيزود السيرفيس اريا الافيلبل للجاز اكسشينج ما بين الاكسجين والكربون دايوكسيد بحيث العمليه تتم بسهوله وبسلاسه يعني. الجمال الار بي سيز بتاعتها نون نيوكليتد عادي لان هي مامل، ولكن الستراكشر بتاعها بيبقى شكلها مختلف شويه، بتبقى باي كونفكس واوفال ان شيب. عارفين طبعا ان الكامل بيقدر يقعد فترات طويله جدا ما بيشربش ميه، ويجي مره واحده وممكن يشرب كميات ميه كتير جدا. الفلويد امبالانس ده ممكن ياثر طبعا على الار بي سيز. سبحان الله ربنا خلقها باسلوب معين. الباي كونفكسيتي دي بتساعد على زياده الفوليوم بتاعه الخليه، انها تقدر تستحمل انها تشرب كميات ميه كتير جدا. لما الكامل يعمل ريهايدريشن ممكن يشرب مثلا حوالي 200 لتر في المره الواحده. كميه الفلويدز او الميه اللي دخلت فجاه للبلاد دي هتزود، يحصل اكسبانشن في الفوليوم بتاعه الار بي سيز نفسها، فلو ما كانتش فيها مساحه بما فيه الكفايه انها تستحمل الفوليوم انكريز ده كانت انفجرت. الاوفال شيب بتاعها بيساعد انها تقدر تمر في البلاد فيسل in a streamlined manner، يعني بتبقى سلسه و very smooth في مرورها جوه البلاد فيسل. طبعا ده في حاله لما بيكون الدم very viscid، في حاله الديهايدريشن بيبقى اساسا الدم لزج وبطيء وصعب وكده، فلو الخلايا شكلها ما يسمحش انها تمر في الفيسل بسهوله ده طبعا كان هيعوق الحركه، وده كان هيأثر عليها برضو بالسلب انها تتكسر او كده. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. هو ده اللاترايت اللي هو الخام بتاع الالومنيوم. لازم الاول اعمل له سميلتنج او ان انا اسيحه يعني عشان اعرف استخرج منه الالومنيوم البيور بتاعي. هرجع بقى للبيز واشوف اعمل. انا علشان اسيح اللاترايت بقى محتاج اعمل سميلتنج فurnace. السميلتنج فurnace اتعمل، فانا هشيل الريسيرش سنتر واحطه هو مكانه على البلاتفورم بحيث اشغله. دلوقتي انا هسيح اللاترايت علشان يديني الومنيوم. طيب احنا بنتكلم ان الكورباسلز بتاعت الماملز حصل اكستروجن للنيوكليوس بتاعها وبقت نون نيوكليتد. ده ليه؟ ده علشان تقدر تستور كميه اكبر من الهيموجلوبين، لكن في بدايه الماتوريشن بتاعها في الاول خالص بتبقى الخليه نيوكليتد عادي جدا. فاحنا الاول لازم نمر بعمليه الاريثروبويسيس او الماتوريشن سيريز اوف ذا اريثروسايت، نعرف ازاي الاريثروسايت حصل لها النمو ده ووصلت للمرحله الماتشور بتاعتها. قبل الولاده برينيتال يعني وفي المرحله الجنينيه عمليه الاريثروبويسيس دي بتتم في اليوكساك، الليفر والسبلين ثم البون مارو. بعد الولاده الى ما بقيه العمر يعني بتتم عمليه الاريثروبويسيس في البون مارو بس، في الجزء الاكتف من البون مارو اللي بنسميه ريد مارو او اكتف مارو. تبقى ستيميوليتد بالاريثروبويتين هرمون. الهرمون ده بيفرز primarily من الكدني وجزء صغير منه بيفرز من الليفر، والى جانب بعض الهرمونات الاخرى اللي بتساعد في العمليه دي او بتنشطها هي كمان زي الثايرويد هرمونز، الجروث هرمونز والاندروجينز. وبالنقيض طبعا في بعض الهرمونات اللي هي بتثبط او بتعمل سبريشن لعمليه الاريثروبويسيس زي الاستروجين والكورتيكوستيرويدز. فاول خليه immature من الاريثرويد سيريز هي اسمها الروبري بلاست. الخليه دي بتبقى large oval to round in shape. السيتوبلازم بتاعها بيبقى very deeply basophilic وبيبقى ظاهر فيها نيوكليولاي. بعد الروبري بلاست هي البروروبريسايت، وهي بتبقى شبه الروبري بلاست ولكن النيوكليولاي بتاعتها less apparent، يعني اعدادهم ووضوحهم مش بنفس القدر زي الروبري بلاست. بعد البروروبريسايت بتيجي الروبريسايت، بنتعرف عليها بالكروماتين كلامبس. الكروماتين ماتيريال بتاعتها بتبدا تتشكل في حاجه اسمها كارتويل ابييرنس او الكلوك فيس ابييرنس، يعني احنا بنشبهها زي العجله بتاعت العربيه الكارو كده، يعني هي بس وسيله تسهيل التعرف عليها. في منها نوعين، في نوع اسمه بيزوفيليك روبريسايت وده يرجع الى لون السيتوبلازم، دي مرحله اولانيه شويه في الروبريسايت. المرحله اللي بتيجي بعدها اسمها بوليكروماتوفيليك روبريسايت، معناها الروبريسايت اللي بتحب اكتر من لون. بوليكروماتو، بولي معناها متعدد وكروم معناها كولر، فهي الخليه دي السيتوبلازم بتاعها بيبقى كومبينيشن ما بين الاحمر والازرق. معروف طبعا ان الازرق هي الالكالاين داي ودي بتبقى اتراكتد للاسيديك ستراكشرز زي النيوكليك اسيد، انما الريد داي بتبقى اسيديك واتراكتد للالكالاين ستراكشرز وعاده بتبقى اتراكتد للبروتينز. في الليت بوليكروماتوفيليك روبريسايت الهيموجلوبين في المرحله دي بيوصل للفول ماتشوريتي او الفول اماونت بتاعه اللي هو 20%. عند المرحله دي الميتوتيك ديفيجن بيقع. هتهمنا المعلومه دي بعد كده قدام لما نتكلم ان شاء الله عن الايرون ديفيشنسي انيميا. تيجي بعد الروبريسايت خليه اسمها الميتا روبريسايت. في الخليه دي النيوكليوس
النيوكليوس بيبقى اتلم خالص على بعضه وصغر جدا، بنسميه بيكنوتيك نيوكليوس. بيبقى distinct ان هو لونه very dark و eccentric. الخليه خلاص بتستعد للاكستروجن اوف نيوكليوس، انها تطردها منها خلاص. وفعلا هي دي المرحله اللي بيحصل فيها اللوس للنيوكليوس. بعد كده تيجي البوليكروماتوفيليك سيل، او برضو زي ما شرحنا معناها الخليه اللي هتبقى شايله اكتر من لون، علشان بيبقى فيها كميه هيموجلوبين عاليه، لكن كمان بيبقى فيه بواقي RNA لسه ماشيه في السيتوبلازم يعني بتاع الخليه. لكن لما نصبغها بستين معينه، سبيشال ستين اسمها نيو ميثيلين بلو، تقدر تصبغ الRNA ستراكشرز اللي موجوده جوه السيتوبلازم، فبتعمل شكل ريتيكولم او نتورك، فبنسميها ريتيكولوسايت. لما بنصبغها يعني بالسبيشال ستين بيبقى اسمها ريتيكولوسايت، لكن بالروتين ستين اسمها بوليكروماتوفيليك سيل. والخليه دي ممكن نلاقيها تطلع عادي في السيركيوليشن في بعض الحيوانات. ده بيبقى انديكيشن طبعا ان البون مارو بيعمل ريجنريشن في حالات الريجنريتيف انيميز، هنتطرق اليها بالتفصيل ان شاء الله قدام. بعد البوليكروماتوفيليك سيل بتيجي الماتشور RBCs non nucleated and reddish in color to allow storage of hemoglobin. ازاي بقى الخلايا بتقدر تعمل الهيموجلوبين وايه اهميته؟ ده هنتكلم ان شاء الله عنه الحلقه اللي جايه. انا هكتفي بهذا القدر ان شاء الله، واشوفكم المره الجايه باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.